55 سنة غايب عن البلد، وأخيرا رجعت لك يا وطن. يا ترى شو صار ببيتي؟ oh my God، شو هاد؟ 55 سنة وبيتي ما خلص ولساته الفرش هيك. هذا الحكي مو معقول أبدا يا سيد مراد بيك. أنا وين ممكن ألاقي فرش يليق بحضرتي وجنابي؟ ما لي إلا مكان واحد، شركة بيور، وراح اتصل فيهم. الو، من اكبر واهم الشركات الموجودة في سوريا شركة بيور للديكور والمفروشات، ولحتى اعرفكم عليها مشوا معي. شركة بيور بلشت تستورد مفروشات ثقيلة modern و high quality وبأسعار منافسة جدا، غرف قعدة وغرف نوم وغرف سفرة وكثير من الشغلات الثانية. إذا المتابع شوف لي مثلا غرفة القعدة هي المستوحاة من الأصالة والحداثة التركية بالألوان العصرية والخشب كله زين وسعرها منافس وجودتها كثير عالية. بالله شوفي لي كمان هالموديلات، وما تخافي إذا انكب عليها عصير رمان لأنه قماشها ضد المي. وموجود كمان تشكيلة كتير كبيرة من غرف النوم التركية العصرية والأنيقة والحديثة، بتجي كلها ميلامين، بالإضافة إنه هي 18 ميلي هيدروليك وقصص ملبسة من برا ومن جوا. شوفوا لي هالموديلات والألوان الحلوة. يا جماعة الحياة تطورت وغرف السفرة تطورت، إذا بدك تاكل ونفسك تنفتح شوف لي هالطاولة السفرة الحديثة والعصرية والأنيقة يلي بيجي معها درسوار، ما بعرف إيش يعني هيك قالوا لي أقولها، مع فيترينا ومراي وسحابات وشي على العالم وصور. ولسه في تشكيلة كتير كبيرة من المفروشات العصرية والرائعة والأنيقة والحديثة. مو بس غرف تركية، وموجود صناعة محلية كمان. تابعوهم لتشوفوا العروض يلي رح تنزل على الصفحة. والعنوان بحلب من دوار شيحان باتجاه دوار الليرمون على طرف اليسار. وبرجع بذكركم في شحن لجميع المحافظات، ومشوا معي.